ازيكم عاملين ايه؟ الفيديو النهارده هنتكلم فيه عن طريقه ازاي تقرا تحليل الدهون بتاعك بمنتهى البساطه في 3 دقائق كده. هلخص لك الدنيا كلها وهقول لك على اسباب ارتفاع الكوليسترول واسباب ارتفاع الترايجليسرايد والقرايات الطبيعيه بتاعت كل حاجه فيهم. قبل ما ابدا الفيديو ما تنساش لو اول مره تتابعني، ما تنساش تشترك على القناه وتفعل جرس الاشعارات عشان توصلك الفيديوهات الجديده وتشوف الفيديوهات القديمه. وما تنساش في الاخر لو الفيديو عجبك اعمل لايك وشير عشان خاطر غيرك يستفيد. خلونا دلوقتي يا جماعه نبدا بتحليل الكوليسترول. الكوليسترول في تحليل الدهون بتاعك انت بيجي لك التحليل بتاع الدهون في كذا حاجه تحت بعض: كوليسترول، ترايجليسرايد، ال دي ال، اتش دي ال، فيري او في ال دي ال، وفي الاخر بتجي لك حاجه اسمها اتش دي ال ريسك فاكتور. خلونا نبدا بالكوليسترول. الكوليسترول يا جماعه المفروض الرقم الطبيعي بتاعه بيبقى من 0 ل 200. المفروض يبقى اقل من 200، اعلى من 200، من 200 ل 240 حاجه بنسميها بوردر لاين، اللي هو انت كده خلي بالك انت كده داخل في السكه اللي مش ظريفه او السكه الخطر. اعلى من 240 لا كده انت عندك مشكله، هو المفروض تبدا علاج او تتابع وتبدا علاج مع دكتور. طيب ايه اللي بيعلي الكوليسترول؟ اللي بيعلي الكوليسترول يا جماعه هي الدهون المشبعه، الساتوريتد فاتس، الدهون الضاره، الدهون المشبعه اللي هي موجوده في السمن البلدي، اللي هي موجوده في الدهون الغنيه بالدهون المشبعه زي زيت النخيل، او الزيوت الغنيه بالدهون المشبعه زي زيت النخيل، واللي موجوده في الجبنه النباتي الدهن، واللي موجوده في الجبنه الموتزاريلا. اي حاجه فيها. والسمن البلدي على فكره يا جماعه، السمن سوري مش البلدي، السمن الصناعي اللي هو مكتوب عليه نباتي الدهن. طيب نروح دلوقتي للترايجليسرايد. الترايجليسرايد المفروض يبقى من 0 لحد 150. فوق ال 150 كده انت دخلت في سكه الخطر، برضو لازم تبدا متابعه مع الدكتور ولازم تبدا علاج. طيب ايه اللي بيعلي الترايجليسرايد؟ اللي بيعلي الترايجليسرايد او هو مؤشر بيقول انك انت بتلخبط وبتعك في الاكل، بتاكل نشويات كتير، بتاكل سكريات كتير. طبعا ده غير موضوع الدهون. السكريات والنشويات لازم يتنظموا، لو ما تنظموش بيؤدي لارتفاع الترايجليسرايد اللي هو مخزون الطاقه في جسمك، وبالتالي اي سكريات زياده، اي نشويات زياده هتروح في صوره الترايجليسرايد. المفروض يبقى اقل من 150. طيب عندنا ايه تاني؟ عندنا ال دي ال والاتش دي ال. ال دي ال اختصار لللو دينستي لايبوبروتين، ده نوع من انواع البروتين او اللايبوبروتين حامل للكوليسترول. ال دي ال المفروض يبقى قليل، المفروض يبقى اقل من 100 او 130. الاتش دي ال اللي هو الهاي دينستي اللايبوبروتين، الهاي دينستي ده هو الكوليسترول الجيد والمفروض يبقى عالي، المفروض يبقى مش اقل من 60. طيب ايه الفي ال دي ال؟ دي فيري لو دينستي لايبوبروتين، نوع من انواع اللايبوبروتين برضو، والمفروض يبقى اقل من ال 30. طيب هنروح دلوقتي لحاجه اللي هي الاتش دي ال ريسك فاكتور. الاتش دي ال ريسك فاكتور ده هو بنقسم الكوليسترول على الاتش دي ال. الارقام اللي بتطلع لي بتحدد هل او مدى قابليه حدوث او تعرضك لامراض القلب. المفروض يبقى من 4.5 تقريبا، او يبقى اقل من 4.5. هتلاقي الريفرنس او الارقام الطبيعيه على يمين التحليل بتاعك. المفروض يبقى 4.5 تقريبا او اقل من كده. 4.5 لحد 7.1 كده انت الدنيا تمام عندك. من 7.1 لحد 11 كده تخلي بالك انت داخل في السكه اللي مش ظريفه. فوق ال 11 كده انت عندك مشكله ولازم تبدا تتابع مع دكتور عشان تتجنب امراض القلب والشرايين، تصلب الشرايين والجلطات لا قدر الله. يا رب اكون عرفت الخص لك الدنيا كلها في ايجاز وبسرعه عشان ما اطولش عليكم ويبقى الفيديو طويل وممل. ما تنساش تشترك على القناه وتفعل جرس الاشعارات وتشير الفيديو عشان غيرك يستفيد.